Properties of oxygen. خواص غاز الأكسجين. To explore the properties of oxygen gas, get glass beakers and cylinders filled with oxygen. Then carry out the following activities. يعني إيه؟ To explore حتى تكتشف. Properties of oxygen خواص الأكسجين. Get يعني إيه؟ احضر. تمام؟ Glass beakers يعني كأس زجاجي. And cylinders ومخبار مملوء filled with مملوء بإيه؟ with oxygen مملوء بغاز الأكسجين. Then ثم carry out the following activities. اعمل بقى الإيه؟ النشاط التالي. Activity number 3 to explore حتى نكتشف the properties of oxygen خواص الأكسجين. Steps الخطوات. Number A take a cylinder filled with oxygen and test its color and smell. يعني احضر أو خذ مخبار مملوء بالأكسجين واختبر test يعني اختبر تمام its color and smell اختبر لونه وإيه smell يعني إيه ورائحته تمام. طيب يبقى نمبر A take a cylinder filled with oxygen and test its color and smell. Observation هتلاحظ إيه بقى it has no color or smell لا فيه لا لون ولا طعم. Number B turn a cylinder filled with oxygen upside down in a container filled with water. يعني ايه upside down in a container filled with water؟ اقلب بقى الايه؟ اقلب المخبار upside down الى الجانب السفلي تمام؟ على ايه؟ على container يعني اناء او وعاء تمام؟ filled with water مليان بالميه. طب observation ايه؟ هلاحظ ايه؟ very little amount of water rises in the cylinder and doesn't reach the normal level of water in the container. يعني ايه؟ very little amount كميه قليلة جدا من المية rises in the cylinder ترتفع داخل المخبار. rises in يعني ايه؟ ترتفع داخل المخبار and doesn't reach the normal level وما توصلش للمستوى الطبيعي بتاع المية. مش هتوصل لمستوى المية الطبيعي. فين مستوى المية الطبيعي؟ اهو. وفين المية اللي داخل جوه المخبار؟ اهي تمام؟ هي المية هتعلو جوه المخبار لكن doesn't ايه؟ doesn't reach normal level of water in the container. Number C insert a burning fragment اللي هي burning match in a beaker filled with oxygen. يعني ايه؟ هندخل بقى insert يعني هندخل burning fragment in a beaker filled with oxygen جوه كأس مليان بالأكسجين. يا نهار أبيض عارفين اللي هيحصل ايه؟ Observation the burning fragment glows more when it is placed in the beaker. يعني ايه؟ الفراجمنت glows يعني الاشتعال بيزيد تمام when it's placed in the beaker. اول ما بدخل عود الثقاب داخل البيكر داخل الكأس الاشتعال بيزيد. معنى كده ان حصل ايه؟ ان حصل تفاعل ما بين النار وما بين الاكسجين. the burning fragment glows more يعني الاشتعال بتاع العود ده هيزيد اكتر تمام. امتى؟ when it's placed in the beaker اول ما يتم وضعه داخل الكأس. Number D turn a beaker filled with oxygen over another beaker contains air. يعني ايه؟ turn a beaker filled with oxygen over يعني هنحط بقى الكأس اللي مملوء بالأكسجين ده على كأس آخر مليان بالهواء. insert a burning fragment in the upper beaker then in the lower beaker. يعني عايز يقول لك هل هيبقى في فرق لما احط عود الثقاب في البيكر اللي فيه أكسجين فقط والبيكر اللي فيه air؟ في فرق بينهم؟ الأوبزرفيشن تقول لنا the burning fragment glows more in the lower beaker only because oxygen replaces air in the lower beaker. The burning fragment glows more in the lower beaker only. يعني ايه؟ يعني الشعلة بتاعت عود الثقاب هتزيد اكتر فين؟ في البيكر اللي تحت. والبيكر اللي تحت اصلا contains with ايه؟ with air. والبيكر اللي كان فوق contains with ايه؟ with oxygen. The burning fragment glows more in the lower beaker only. ليه في اللي تحت؟ بص بقى في الفكرة اللي تحت دي الأكسجين بقى موجود فين؟ في اللور بيكر. مش هو كان فوق؟ نزل تحت. عرفت ليه زاد؟ لأن الأكسجين نزل تحت تمام؟ والهيدروجين طلع لفوق. because oxygen replaces air استبدل مكان الهواء تمام؟ in the lower beaker يعني الأكسجين نزل في اللور بيكر والإير طلع في الأبر بيكر. طيب نمبر E insert a lighted magnesium ريبون. يعني ايه لايتد مغنيسيوم ريبون؟ شريط مغنيسيوم تمام. يعني ادخل شريط مغنيسيوم. احنا كان عندنا البيكر ده مليان ايه؟ لا اكسجين. خلاص كده جبنا بيكر كمان مليان مليان ايه؟ وكنا قافلينه صح؟ قافلينه على ايه؟ على الاكسجين اللي جواه تمام. بس الماده سهله الازاله سهل ان انا اشيلها. جبنا بيكر كمان فيه ايه؟
اير ومقفول برضه. تمام. البيكر اللي فيه اكسجين قمت شايله كده، تمام، وحطه فوق ايه البيكر اللي فيه ايه اير، يعني يبقى هنا كده فيه ايه اكسجين، تمام، وهنا فيه ايه اير. خلاص كده، بس مفيش منهم فواصل. خلاص. الاكسجين ريبليسز ويز اير، الاكسجين ريبليسز ويز اير لان الاكسجين اتقل من الهواء. insert a lighted magnesium ribbon، يعني هندخل شريط مغنيسيوم فين؟ in a cylinder filled with oxygen، في مخبار مليان بالاكسجين. observation ايه بقى؟ a white matter is produced، يعني ايه؟ ماده بيضاء او white matter، ماده بيضاء بتتكون. الماده البيضاء عشان ترتاحوا اسمها MgO، مغنيسيوم اوكسيد. خلاص، اكسيد مغنيسيوم او مغنيسيوم اوكسيد، هي دي الماده البيضاء اللي بتتكون. خلاص كده. طيب نمبر F with some iron nails with water and leave them for several days in a humid atmosphere، يعني بلل بعض المسامير الحديدية بالماء and leave them واتركهم for several days لبعض الأيام in a humid atmosphere، في جو رطب، يعني جو اللي هو إيه بتاع الصبحية ده اللي فيه المطرة البسيطة أو اللي فيه الندى البسيط وإحنا ماشيين. The iron nails rust يعني إيه؟ تصد يعني rust and lose their metallic luster، وتفقد لمعانها. نعم. كل اللي فات ده from the previous activities، من خلال كل الأنشطة السابقة دي we can conclude the properties of oxygen as follows. نقدر بقى نستنتج properties of oxygen، خواص الأكسجين. Number 1 oxygen is a colorless, tasteless and odorless gas. يعني إيه الكلام ده؟ Oxygen is a colorless, tasteless and odorless gas. يعني ايه odorless gas؟ يبقى أول خاصية من خواص الأكسجين، أول properties of oxygen إن هو إيه؟ colorless عديم اللون، tasteless عديم الطعم، odorless gas. طيب number 2 oxygen scarcely dissolves in water، الماء نادرا لما بيدوب في المية. number 3 oxygen doesn't burn but it helps in burning، الأكسجين لا يشتعل ولكنه يساعد على الاشتعال. الأكسجين لا يشتعل. oxygen doesn't burn but it helps in burning، وكل واحدة قايل لك الاكتيفيتي بتاعها فين اللي بيدل على الكلام ده. نمبر 4 oxygen is heavier than air so it replaces air. نمبر 5 oxygen combines with، يعني ايه combines with؟ يتحد مع. combines with lighted magnesium to form magnesium oxide. بس يعني ايه magnesium oxide بقى؟ اشرح لنا بقى انت. MgO دي تميزك عن اي حد تاني. نمبر 5 oxygen combines with lighted magnesium to form magnesium oxide which is a white matter، اللي هو مين؟ اللي هو المادة البيضاء. تمام؟ طيب نمبر 6 oxygen has the ability to combine directly، يعني ايه؟ يتحد مباشرة with most elements forming oxides، يعني الأكسجين بيتحد مباشرة مع العناصر ويكون oxides، بيكون أكاسيد، زي ما حصل مع المغنيسيوم. الإليمنت كان فوق اسمه ايه؟ مغنيسيوم Mg، والأكسجين equal أو produced MgO. خلاص. the direct combination between oxygen and most of elements، يعني ايه؟ الارتباط المباشر او الاتحاد المباشر بين الاكسجين ومعظم العناصر. تمام؟ يدينا ايه؟ الايكويشن، ايه المعادله بتاعتها؟ element العنصر بلس oxygen produce بيدينا ايه؟ بينتج ايه؟ element oxide، اكسيد العنصر. ودي اللي قلت لكم هنا ممكن تكتبوا Mg plus O2 produce MgO. خلاص؟ طيب oxygen combines with elements in two ways which are oxidation or burning. composition. يعني ايه composition؟ احتراق اللي هي بتساوي burning. composition احتراق اللي هي بتساوي burning. يبقى عندي حالتين يا شباب، عندي حالتين للاكسجين combines with elements، لاتحاد الاكسجين مع العناصر، اما ان هو بيكون لي oxidation، اما ان هو burning، اما ان هو oxidation او burning. oxidation يعني اكسده، زي اللي حصلت فوق دي اسمها اكسده، يعني بيكون عنصر تاني، بيساوي اكسيد عنصر. تمام.